بفيديو اليوم عنا 3 قصص قصيرة. القصة الأولى عن حادثة صارت باليابان عام 1968، والقصة الثانية عن شاب وصبية كانوا عم يجهزوا لزواجهم، وقبل موعد الزفاف بوقت قصير صار شي مو محسوب التغى الزواج بسببه. أما القصة الثالثة فهي عن شخصين تعرفوا بأحد المنتديات على الإنترنت واتفقوا إنهم ينتحروا مع بعض. السلام عليكم، معكم كريم وأهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد. القصة الأولى من مدينة طوكيو باليابان، وأحداثها صارت قبل حوالي 52 سنة، تحديدا بتاريخ 10 ديسمبر من عام 1968. بأحد شوارع طوكيو كان في سيارة تابعة لأحد البنوك، وهو بنك نيهون شينتاكو جينكو. السيارة كان فيها 4 موظفين ومبلغ 294 مليون ين. كانت السيارة عم تنقل هالمبلغ لمصنع توشيبا بمدينة فوتشو غرب العاصمة طوكيو، وهالمبلغ كان عبارة عن مكافآت لموظفي المصنع. بنص الطريق لوح للسيارة شرطي على دراجة نارية، قالهن إنه وصلت أخبار للشرطة إنه في مجموعة من المجرمين فجروا منزل مدير فرع البنك اللي بيشتغلوا فيه، وزرعوا قنبلة أسفل السيارة اللي هن راكبين فيها وممكن تنفجر بأي لحظة. خافوا موظفي البنك ونزلوا من السيارة، خصوصا انهم كانوا بيعرفوا انه في اتصالات تهديد عم توصل لمديرهم بالبنك. نزل الشرطي تحت السيارة لحتى يدور على القنبلة، وفجأة بدأ الدخان يطلع من تحت السيارة. كان واضح انه القنبلة رح تنفجر، لهيك هربوا موظفي البنك وبعدوا عن السيارة. بس القنبلة ما انفجرت، ما كان في قنبلة اصلا. اللي صار انه الشرطي طلع من تحت السيارة بكل هدوء وركب فيها وهرب. بالحقيقة هو مو شرطي، هو مجرد شخص متنكر بزي شرطة، وقدر من خلال هالخدعة البسيطة انه يسرق هالمبلغ الكبير. 294 مليون ين اللي كانوا بالسيارة قيمتهم حوالي 817,500 دولار بأسعار صرف عام 1968، يعني ما يعادل أكثر من 10 ملايين دولار بوقتنا الحالي. تعتبر هالحادثة أكبر عملية سرقة نفذها شخص واحد بتاريخ اليابان، ورغم مرور حوالي 52 سنة عليها إلا أن السلطات اليابانية ما قدرت توصل للفاعل لحد هلأ. القصة الثانية من مدينة ناشفيل بولاية تينيسي الأمريكية، وهي المدينة اللي عاش فيها بطل القصة محمد شريفي. شريفي هو شاب أمريكي إيراني من مواليد عام 1995، ولد بإيران وهاجر مع عائلته لأمريكا لما كان عمره 8 سنين. بعد ما تخرج من المدرسة الثانوية التحق شريفي بجامعة تينيسي بمدينة تشاتانوغا لدراسة إدارة الأعمال، وخلال فترة دراسته تعرف على صديقة اسمها سارة بلوش. سارة من مواليد عام 1997 وكمان أصولها إيرانية، وخلال أسبوعين بس من تعارفهم تحولت العلاقة بين شريفي وسارة لعلاقة حب قوية، وبعد فترة قصيرة قرروا أنهم يتزوجوا. عملوا الخطوبة وكتبوا كتابهم بإيران بين أهلهم وأقاربهم، وكانوا مخططين انهم يعملوا الزواج بأمريكا. وفعلا بدوا بتجهيزات حفل الزفاف وتجهيز البيت اللي رح يعيشوا فيه. بس للأسف فرحة شريفي وسارة ما اكتملت. شو اللي صار؟ خلال فترة التجهيزات قبل أقل من 3 أسابيع على موعد حفل الزفاف نزل شريفي إعلان على موقع لبيع الأشياء المستعملة. عرض جهاز الإكس بوكس 1 اللي عنده للبيع، لأنه كان بحاجة لأنه يوفر أي مبلغ ممكن يساعده بالتجهيزات. وبعد يومين تواصل معه شخص بده يشتري الجهاز، واتفقوا على سعر 200 دولار. بتاريخ 19 فبراير من عام 2019 التقى شريفي مع هالشخص بأبو مواقف السيارات لأحد التجمعات السكنية لحتى يعطيه جهاز الإكس بوكس وياخد منه ثمنه. بس صار شي ما كان خاطر على بال شريفي أبدا. لما قابل شريفي هالشخص الغريب وعطاه جهاز الإكس بوكس كان مستني منه إنه يعطيه ثمنه 200 دولار. بس اللي صار إنه هالشخص بدل ما يعطيه المبلغ أخذ جهاز الإكس بوكس وطالع مسدس وأطلق النار على شريفي. ليش هيك عمل؟ ما كان في أي معرفة مسبقة بين الاثنين، والمجرم أطلق النار على شريفي بس مشان ياخد جهاز الإكس بوكس بدون ما يدفع 200 دولار. طلع المجرم من مواقف السيارات وترك شريفي عم ينزف، وبقي هيك لحتى شافه شخص من سكان التجمع وطلب الإسعاف ونقلوه للمشفى. بس للأسف مات بعد وصوله للمشفى بوقت قصير. وفاة شريفي كانت صعبة على كل أفراد عائلته، خصوصا خطيبته سارة.
كانت عم تجهز حالها لحفل الزفاف اللي باقي حوالي أسبوعين عليه. بلحظة وبدون أي سبب تحولت أحلى أيام حياتها لكابوس. شو صار بالمجرم اللي أطلق النار؟ وقدروا يعرفوا مين هو ولا لا؟ بنفس يوم الجريمة انتشر خبر وفاة شريفي على وسائل التواصل الاجتماعي، ومن ضمن الأشخاص اللي شافوا الخبر المجرم اللي قتله. ما اكتفى بس بأنه يشوف الخبر وتفاعل معه كمان، شارك مقالة بتحكي عن وفاة شريفي على حسابه على الفيسبوك، وفوق المقالة حط رموز تعبيرية مضحكة. المجرم اسمه ديماركوس وايت وعمره 20 سنة، كان عنده سوابق ومراقب من قبل الشرطة، وبمجرد أنه شارك المقالة على الفيسبوك صار مشتبه فيه بقتل شريفي. بنفس يوم الجريمة تم إلقاء القبض عليه، وتبين للمحققين أنه هو القاتل. قتل شخص ما بيعرفه مشان جهاز إكس بوكس، وفضح حاله أنه هو المجرم بمنشور على الفيسبوك. ما أتوقع أنه في مجرم أغبى من هيك. دخلت سارة بحالة اكتئاب بعد موت شريفي، وباليوم اللي المفروض يكون في حفل زفافان لقيت حالها واقفة قدام قبر خطيبها بالفستان الأبيض بدل ما تكون قاعدة جنبه بحفل الزفاف. أما بالنسبة للمجرم ديماركوس وايت فلهلأ ما انتهت محاكمته. القصة الثالثة من المملكة المتحدة. القصة بتبدأ لما تعرفت سيدة اسمها ناتاشا غوردن على شخص اسمه ماثيو بيركنشو عن طريق أحد المنتديات على الإنترنت. ناتاشا غوردن هي سيدة عمرها 44 سنة، عايشة بمدينة بيتر برو بمقاطعة كامبريتشر، وكانت تشتغل راقصة وموديل. أما ماثيو بيركنشو فعمره 31 سنة، وعايش ببلدة وولسول بمقاطعة ويست ميدلاندز، وبيشتغل موظف بالبريد الملكي البريطاني. غوردن وماثيو ما كانوا مبسوطين بحياتهم أبدا، وخلال نقاشاتهم مع بعض كانوا دائما يحكوا أنه الانتحار هو أنسب فكرة للخلاص من هالحياة. بمرة من المرات كانوا عم يحكوا عن هالموضوع، وقرروا أنهم ينتحروا مع بعض. اتفقوا أنهم يلتقوا ويروحوا لعند بحيرة روتلاند ووتر الاصطناعية بمقاطعة روتلاند مشان ينتحروا هناك، وحددوا يوم الانتحار بتاريخ 17 ديسمبر من عام 2015. كانت ناتاشا متحمسة جدا للفكرة، لدرجة انها بعثت رسالة لماثيو قبل الموعد بيوم بتقله فيها: مو قدرانة اصبر لحتى يصير الموعد بكرة، بتمنى انك ما تغير رأيك. تاني يوم اجتمعوا ناتاشا وماثيو وراحوا لعند البحيرة. المخطط كان انه الانتحار يكون بالسيارة عن طريق الاختناق بغاز اول اكسيد الكربون، بس باللحظة الأخيرة غيرت ناتاشا رأيها وتركت ماثيو عم يموت لحاله بالسيارة. ما حاولت انها تساعده او تطلب له الاسعاف، تركته لحاله وراحت. بنفس اليوم تم العثور على جثة ماثيو بالسيارة، وبدأت التحقيقات بالقضية. من خلال الاتصالات الأخيرة الموجودة على موبايل ماثيو قدروا المحققين يعرفوا انه ناتاشا غوردن كانت معه لما انتحر، وقدروا يتأكدوا من هالشي من خلال الأدلة الموجودة بموقع الانتحار. تم إلقاء القبض على ناتاشا، ولما حققوا معها كانت مصرة انه هي ما لها اي علاقة. هو اللي قرر ينتحر وهو اللي نفذ قراره، وكانت معه بس لانه هو طلب منها هالشي، وهي احترمت قراره، حتى انه قبل ما ينتحر اعطاها 60 جنيه لحتى ترجع فيهم على بيتها. بس اللي كان واضح من خلال المحادثات القديمة بيناتهم انه ناتاشا هي اللي كانت عم تطرح فكرة انهم ينتحروا مع بعض، وهي اللي اقنعت ماثيو فيها، مع انه الموضوع بالنسبة له بالبداية كان مجرد مشاكل عادية وبسيطة ممكن يمر فيها اي شخص، ولولاها ما كان فكر بالانتحار. ورغم كل هاد ما كان بالمحادثات دليل كافي على إدانة ناتاشا، خصوصا انه تبين انها حاولت تنتحر من فترة قريبة وفشلت محاولة الانتحار. يعني احتمال انها كانت ناوية تنتحر معه عن جد وخافت آخر شي وغيرت رأيها. هي غيرت رأيها بآخر لحظة بالحالتين، بس كانت ناوية تغير رأيها من الأول، وعملت هيك بس لأنه بدها ماثيو يموت، أو غيرته لأنها خافت؟ السؤال اللي كانوا المحققين عم يحاولوا يلاقوا له جواب. ناتاشا كانت للحظة الأخيرة عم تقول لماثيو إنها رح تنتحر معه، أو إنها قالت له إنها غيرت رأيها وهو ضل مصر ينتحر؟ كان من المستحيل إنهم يعرفوا شو هو الحديث اللي صار بيناتهم قبل انتحاره. بس المحققين ما أخذوا وقت طويل لحتى قدروا يلاقوا دليل إدانة ناتاشا. شو هو هالدليل؟ لما المحققين شافوا نشاطات ومحادثات ناتاشا على الإنترنت بآخر فترة، اكتشفوا إنها حاولت قبل هيك إنها تقنع 6 أشخاص على الأقل بإنهم ينتحروا، وبكل مرة كانوا يغيروا رأيهم قبل التنفيذ. مو بس هيك، كان في محادثات لناتاشا مع أشخاص عم تحرضهم فيها على الانتحار حتى بعد انتحار ماثيو قدامها، وهالشي بيأكد بدون شك إنها مذنبة
وإنها عم تتقصد توهم الأشخاص بالانتحار وهي عرفانة سلفاً إنها ما رح تنتحر. ما اعترفت ناتاشا بالذنب، وما حدا قدر يفهم السبب اللي خلاها تحاول تقنع ناس أبرياء ما بتعرفهم بإنهم يموتوا. بالنهاية أدينت ناتاشا غوردن بتهمة تشجيع ماثيو على الانتحار، وانحكم عليها بالسجن لمدة 4 سنين. هاد كان كل شي لليوم، شكراً على المتابعة. سلام.